لا رح عيد ولا رح زيد. أغاني بتحاكي الواقع. عيد الميلاد بدون ضوء ليس عيد الميلاد. بتحاكي الإنسان. حبيت فكر بالمشردين، بالعيلة الفقيرة، ماشي تحت الشتي، وبتجمعنا كلنا بدفى هالعيد. كارول سماحة وأنا رح نستقبل ولادة يسوع. حسينا هذا العمل مثل دواء لإلنا، شفينا، أكيد رح نلتقى بالدار. يا ملك السلام نور عتمة هالأيام. جلسة دافية وموسيقية مع النجمة كارول سماحة. الفرح موجود لحتى يرجع يعطينا أمل نكمل. ما رح خبي هالمعلومة هلأ، أول مرة رح أقولها. أمنياتي الكثير من الحب والقليل من الكراهية. بليلة عيد الميلاد من سنة لسنة منتلاقى. Christmas Spirit with Carol مع ريكاردو كرم، الخميس بعد الأخبار على LBCI.